ودلوقتي فقرتنا الأسبوعية مع دكتور أحمد عمارة استشاري الصحة النفسية بالطاقة الحيوية، وهنكمل كلامنا عن مشاعر الحب. أهلا بيك يا دكتور. يا اهلا بيك يا اخويا. ازيك يا دكتور؟ اخبارك ايه؟ والله زمان. والله زمان. حبيبي يا دكتور. الحلقه اللي فاتت حضرتك قلت مصطلح كده او جمله ولازم اسالها لك. قلت الحب قرار عقلي، يعني ايه وازاي؟ الحب قرار عقلي. يعني يمكن كنا اتكلمنا في المره اللي فاتت ان في ناس فاكره ان الحب بيطلع لوحده كده، فقلنا بالتفصيل ان هو لازم ينبع بقرار عقلي. يعني ايه قرار عقلي بقى؟ يعني لازم انا اكون ناوي من جوايا بعقلي اسمح لقلبي انه يدق ويحب. لو انا قلت لكم، مش احنا قلنا الحلقه اللي فاتت ان ربنا سبحانه وتعالى خلق الحب عشان نستمتع ونعيش سعداء مستمتعين وندوق طعمه قوي فتبقى حياتنا جنه. لو انا سالتكم كده قلت لكم اكتر فتره بيبقى الاكل بالنسبه لكم رائع جدا وجميل قوي امتى؟ لما جعانين طبعا. لما نبقى جعانين. وفي رمضان. في رمضان هو اكتر شهر الناس بتشتري فيه اكل، لانه بيبقى مستمتع بالاكل وعمال هو صايم فقاعد يجهز بقى، فاول ما ياكل بيستمتع وبيحس بمتعه الاكل قوي. فلان الحب قرار عقلي وربنا سبحانه وتعالى عاوزنا نستمتع بيه قوي، فقال لك ايه؟ انت حاطط شروط، امسك بقى. لو لقيت نفسك بدات تميل خد القرار، استنى شويه، مش هسمح دلوقتي لغايه ما اتاكد. فقلبك عايز استنى، مش دلوقتي. يعني يا دكتور في الاول اول تلاقي او اول تعامل سهل جدا، لكن لو انا سمحت له انه يطلع زي ما قلنا قبل كده هيبقى صعب ان انا اتحكم فيه تاني. يبقى في الاول خالص واحنا لسه بنتعرف على بعض وقلبي بدا يميل، استنى لسه بدري، اصبر شويه لغايه ما اديك الاوكي. طول ما انا عامل كده بيبدا الحب يتجهز جوه انه يكون ممتع جدا. تمام. يقوم لما نعمل الشروط اللي قلناها بقى وابدا اقول خلاص اوكي عدد الشروط يلا اطلع، بيطلع ممتع 500 ضعف اللي بيحبه قبل كده. طب ايه اصلا اللي بيخلي الانسان يقع في الحب؟ ايه اللي بيخلي الانسان يقع في الحب؟ هو موضوع كبير، بس خليني اقوله بتبسيط شويه. ان الانسان العقل بتاعه، عقل الانسان عامل زي الكمبيوتر. تمام. فبناء على المعايير او الاوبشنز اللي انا حاططها، اي حد بيمر بالاوبشنز دي قلبي بيمل له. يعني مثلا معظم الناس دلوقتي اصبحوا بيستمدوا المعايير بتاعتهم من الميديا يعني إعلام. التلفزيون، الاعلام، الافلام، مسلسلات. تمام. فالميديا مركزه دايما على الشكل الواو اللي هو الشكل الخارجي، شكل البشره، شكل الوش، شكل الجسم، القوام. تمام. او الشكل المادي، معاه فلوس، غني، منصبه، البوزيشن بتاعه في المجتمع او الكلام ده. فالعقل اوتوماتيك من غير ما تاخد بالك بيبدا يسجل المعطيات دي، الشكل الخارجي والشكل بقى الاجتماعي والكلام ده يسجله عنده ان هو اوكي، هي دي بالنسبه لي الاوبشنز، فارس الاحلام بقى. ايوه. فاول ما الاقي حد يتماشى مع الشكل ده يقوم فجاه قلبي يبدا يميل ليه. فيبقى اذا اول حاجه عن طريق ليه الحب بيقع او الانسان بيقع في الحب، ان انا بكون مركز او حاطط صوره ذهنيه خارجيه شكليه للاسف عن حلمي عن الشخص اللي انا عايزه. مش انت. تمام. حلم بتاعي خلاص. واحد. اتنين، ان انا ممكن اكون في صفات زي ما قلناها بقى قبل كده، في صفات انا مخنوق منها ومتضايق منها، فلو موجوده في الشخص ده عقلي الباطن بيلقطها وببدا اميل للشخص اللي فيه صفات انا بكرهها. انتبهوا، الانسان دايما بيميل من غير ما ياخد باله للشخص فيه صفات انا بكرهها وهو مخبيها او واقع فيها. عشان كده قلنا لازم تحدد الصفات اللي انت عاوزها وتركز في الصفات اللي انت بتحبها عشان تشحن جسمك بيها. فلما تميل للشخص اللي فيه الصفات دي، ودي بتكون خفيه، يعني العقل الباطن بتاعك والعقل الباطن بتاعه هما اللي بيلقطوا بعض من غير ما تاخد بالك. خبر ابيض. في حته مهمه بقى، علماء النفس هم بيعملوا ابحاث على موضوع العقل الباطن ده، اكتشفوا اكتشاف غريب قوي. ان الانسان لما يقعد يبص كتير على الاشكال الخارجيه للستات مثلا او البنات، لما يقعدوا يبصوا على الرجاله الشكل الخارجي، بيبدا العقل الباطني يسجل الاشكال دي. فيسجل ايه؟ انا شايف واحده شكلها حلو، يقوم مسجل الشكل الحلو. وبعد كده يبص على واحده ثانيه، الله عينيها جميله، يقوم مركز العين، حاطط العين الجميله على الشكل الحلو القديم. ايه ده؟ عرفت ازاي؟ الله شعرها حلو. ثانيه واحده. ما انا هقول لك اهو. شعرها حلو، يقوم حاطط الشعر الحلو على الوش الحلو على العين الحلوه، ويقوم مكون في عقل الشخص صوره
مكتمله من كل حاجه خارجيه عن شكل الشخص اللي بحبه، او اللي انا يعني من كتر النظر او البصر على الناس. تمام. يوم يحصل ايه بقى؟ لما الاقي حد فيه مواصفات قريبه من الشكل ده، الاقيني اوتوماتيك قمت واقع. دي حاجه. الحاجه الثانيه، لو انا اتجوزت حد مش بالمواصفات دي، ما بعرفش استمتع ولا بعرف احبه. فقالوا احرص دايما انك ما تركزش صور ذهنيه كتير علشان ما تبوظش العقل الباطن عندك، اللي الدين جه قال لنا عليها غض البصر. غض البصر ان انا ما بقعدش ابص كتير. فلما اغض بصري، انا لما هتجوز فلانه او فلان هيتجوز واحده، كل واحد يعني شاب هيتجوز فتاه او فتاه هتتجوز شاب، بيبدا عقلي بقى وانا بتعامل معاها وبتعرف عليها يسجلها هي في العقل الباطن عندي بشكلها، بملامحها، بعينيها، بجسمها، بكل الكلام ده. يقوم هو ده بقى اللي يفجر عندي الحب، ان انا بقى معيار الحب عندي والترمومتر جوايا هو الشكل شريك حياتي. فبالحب بيطلع باعلى حالاته. لكن لو في صور ذهنيه تانية الحب ما بيعرفش يطلع، ودي بنعمل لها جلسات عشان نفرمطها. شخص حبيته وعقلي بيقول لي لا، لكن احساسي بيقول لي هو دوت. فوجئت ان الشخص دوت هيأذيني، فكده انا هفضل احبه ولا هعمل ايه؟ لا، ما احنا اتفقنا بقى، احنا قلنا لازم الشروط الثلاثه اللي قلناهم الحلقه اللي فاتت، وانت ما كنتش حاضر معانا الحلقه اللي فاتت، فابقى ذاكر كويس. انا اتفرجت عليه، كنت قاعده هنا. الثلاث شروط لازم قلنا، لازم الاول انا لو لقيت نفسي قلبي بدأ يعني حسيت بميل للشخص وهيطلع، لا استنى لما اعدي الثلاث شروط. اول شرط ان هو يكون يستاهل ده، يعني اخلاقه وخلقه وتدينه ورقيه في التعامل يعني يستاهل ده. تاني شرط ان هو جاهز ماديا ومستعد ان احنا نقضي على الجواز، ما عندوش اي مشاكل ماديه خالص. ثالث شرط ان اهلي واهله يوافقوا والعيلتين يوافقوا. الثلاث شروط دول عدوا عشان ما يحصلش اي الم، ابدا بقى طلع الدنيا وابدا انطلق مع المشاعر وعيش واحمد ربنا من قلبك. وربنا قال لئن شكرتم ايه لازيدنكم. هتبدا مشاعر الحب تبقى اعلى بكتير. ازاي بقى يا دكتور؟ اتفضل. طيب عايز اقول بس حاجه هنا كمان مهمه، ان في ناس برضو قالوا لما اتكلمنا الحلقه اللي فاتت عن الاوكسيتوسين والهرمون بتاع الادمان. طيب نفترض ان في حد وقع في ادمان شخص بالحب وبعد كده ما حصلش نصيب او ما نفعش يتجوزه، يعمل ايه؟ عاوز اشير لنقطه مهمه قوي، ان هرمون اوكسيتوسين بيفرز بالخيال. يعني ايه بيفرز بالخيال؟ يعني طول ما انا قاعد عمال افكر في الايام الحلوه، ويا لما كنا بنعمل كذا، ولما كنت ماسك ايديه، ولما كنا بنتفسح، بيبدا يطلع تاني الهرمون. الهرمون ده بيستمر في الجسم من 4 إلى 6 شهور. كل مره بتخيل بيفرز تاني وبيقعد من 4 ل 6 شهور. يبقى كل ما بفكر في الشخص بطلع الهرمون تاني، تمام، ويبدا مستمر. فانا اللي بخلي نفسي اتالم واتعذب بكثره التفكير في الشخص ده. يبقى الحل الحاسم ايه؟ ان انا ابدا، طبعا طالما الهرمون طالع هتلاقي الانسان لو جه يفكر انه ممكن يعيش مع حد تاني هيلاقي نفور. مستحيل. اول كلمه هتطلع في عقله مستحيل. ليه؟ لان هرمون اوكسيتوسين بقى عنده ادمان تجاه الشخص الاولاني. فلازم اقول لا بقوه وباراده ويعني بقوه وبعزيمه عشان اتحدى نفسي يعني ابرمجها عشان افرمط الهرمون ده. لازم اقول لا، انا هتجوز حد تاني وهعيش مع حد تاني وهبقى مستمتع وسعيد مع حد تاني، وابدا اغمض عيني واتخيل نفسي مع حد تاني وافرمط كل حاجه قديمه من الشخص الاولاني. من اللحظه دي بيبدا الهرمون يتسحب من الدم بسرعه. ولو الانسان عمل التدريب ده بسرعه خلال 21 يوم، ممكن في شهر ولا 2 يتسحب خالص. وميزته لو انت عملته بصدق وبقوه انك 4-5 ايام بالظبط والمشاعر تبدا تختفي وتبدا تتعامل عادي. لكن احيانا بيبقى الناس بقى اللي هم الحبيبه قوي اللي بيحبوا على نفسهم زي ما قلنا قبل كده، بيبقى الهرمون قوي جدا، فهو حتى لما يفكر في كده مش قادر. ده بيحتاج جلسه مع حد متخصص. وعايز ابشركم ان طبعا علم النفس اتطور جدا الفتره الاخيره، فممكن جلسه واحده بس، او لو الموضوع كبير يبقى جلستين ماكسيمم. الشخص يخرج ولا فارق مع اي حاجه في الدنيا، وعادي جدا ومستمتع وعارف يتعامل في الحياه ولا كانه كان يعرفه اصلا. طبعا دكتور احنا معانا مكالمات كتيره جدا. معانا دلوقتي انيسه. الو. الو، مساء الخير. مساء النور يا انيسه، الدكتور معاكي، اتفضلي. ازيكم؟ الحمد لله تمام. ما شاء الله عليكي. الله يخليك. يا رب كده يكون ليكي من اسمك نصيب. الله يخليك. اوعي ما يكونش ليكي نصيب ازعل. اتفضلي. شكلك ضحكتي كده فالظاهر ان في قله. طب كملي، اتفضلي قولي سؤالك. اتفضلي يا اتفضلي يا انيسه، قولي لنا. ميرسي. الله يخليك. انا مخطوبه بقالي سنه. بس المشاكل بيني وبين خطيبي يعني
ما تتصورش يعني واصله لحد ايه. انا عاوزه يعني مش هقول لك عاوزه حل، لكن لو توجهني كده عشان امشي في السكه دي وما امشيش في السكه انا هديكي دواء حلو قوي. بس دواء مش دواء عقار يعني، دواء هي اتخضت كده. هو بص اقول لك حاجه، احنا في علم النفس من فضل الله يعني، ودي حاجه انا بحبها قوي، ما بنتعاملش بالادويه، عشان يعني معظم الحاجات اللي بتخرج الناس من اللي هم فيه من غير ادويه خالص. فالادويه بتاعتنا بتكون يا معلومات يا طرق توصل بها للمعلومات، يا كتب يا محاضرات، يا المهم تاخد معلومه هي لو انت عملتها وعرفت ازاي توصل اللي انت عايزه هتخرجك من كل اللي انت فيه. فانت يا انيسه، وانا برضه بكرر تاني اسمك حلو عاجبني ما شاء الله عليكي، اول حاجه تعمليها ان انت وخطيبك لازم تدرسوا او تاخدوا كورس او تشتروا كتب بتتكلم عن الفروق النفسيه والسيكولوجيه ما بين الشاب والفتاه. في فروق رهيبه من الاثنين، وعدم معرفه الفروق دي هي اللي بتعمل مشاكل. دايما من كل المشاكل اللي بتحصل في اول فتره الخطوبه بتكون مشاكل بنسميها الكوميونيكيشن او مشاكل في التواصل او الاتصال ما بيني وبين الاخر. لو تم حل هذه المشكله الدنيا كلها بتبقى احسن بكتير من الاول. فيبقى اول حاجه تاخدوا كورس او تقري كتب انت وهو، او تجيبوا اسطوانات، او الحاجات دي كتير جدا موجوده في كل حته، تتعلموا بس ازاي ابني حياه زوجيه سعيده ممتعه. معظم المشاكل هتتحل. وساعات يعني يمكن الدورات اللي بنعملها بيجي لنا ناس، ودي بتبقى حاجه لذيذه شويه. من ضمن هقول لكم شويه نكته مره حصلت معايا. جات لي واحده ست كبيره كده وشكلها ما شاء الله عليها، قالت لي انت بقى دكتور احمد عماره؟ قلت لها في ايه؟ قالت لي بص انا بنتي وجوزها كان بينهم محاكم ومشاكل ولخبطه وي وي وي، فسمعوا عن موضوع دورات السعاده الزوجيه فقالوا يلا ما نجرب. تمام؟ انا ما كنتش اعرفهم ساعتها، هم الناس اللي بتحضر حضروا الدورات وتعلموا المعلومات، بعد كده حياتهم بقت جنه. فقلت اما اجي بقى انا عايزه كمان حياتي تبقى جنه. خلي بالك ان في حته بقى معظم الناس بتفكر ان الدورات دي يا عم كلام، في حد يعني ساعات بسمعها وخصوصا من الرجاله، يا رجاله انتبهوا، يعني حد هيعلمني ازاي اعامل مراتي؟ يعني حد هيعلمني ازاي اتعامل كويس وابقى سعيد؟ فانا عايز اقول كلمه لازم تنتبهوا ليها. كل انسان دلوقتي متجوز مش حاسس بالحب بيدق كده وطاير في السحاب من الراحه النفسيه والسعاده من الحب، انت محتاج تاخد دوره عن ازاي تستمتع بحياتك الزوجيه وتتعاملوا مع بعض عشان الحب يتفجر. وفي معلومات كتير ممكن تفجر الحب من الصفر تخليه 100% بافكار ومعلومات بسيطه وتدريبات عمليه الزوج والزوجه بيعملوها. طيب دلوقتي يا دكتور انا نفسي مثلا في مواصفات معينه، وعقلي الباطن برضو بيتمنى مواصفات معينه ولقيتها واتجوزته، بس للاسف حصل خلافات معينه بيني وبينه وكرهته وزهقت منه تماما. طيب. هل عقلي الباطن بيغير تفكيره عن مواصفات الشخص ده وبيتمنى مواصفات تانية ولا لا؟ لا هو بصي المواصفات يعني نفترض مثلا انا من مواصفاتي جمال، مواصفاتي طريقه تعامل معينه، مواصفاتي ماده او وظيفه اجتماعيه او ايا كانت المواصفات، ولكن الخلاف حصل بيني وبينه في طريقه التعامل، او الخلاف حصل بيني وبينه ان هو متمسك برايه. كويس؟ هل لو هو متمسك برايه وبيحاول يفرض عليا رايه، هل ده معناه ان انا اغير مواصفات شريك حياتي، ولا اضيف اوبشن في المواصفات بتاعتي انه يكون بيحترم راي الاخر؟ اظبط بس واعدل. يعني الحاجات اللي طلعت من شريك حياتي او اللي اتعاملت معاه في فتره الخطوبه وطلعت لقيت حاجات سلبيات، لازم اعرف، ودي حته انتبهوا ليها، طالما في سلبيات ظهرت في شريك الحياه في البدايه، وزي ما قلنا فتره الخطوبه هي فتره تعارف، يعني ما تتكسفوش لو اتخطبتوا مره واثنين وثلاثه، انت بتعرفوا على بعض علشان تضمن قبل ما تتجوز وهي يعني تبقى عندك احتماليه كبيره لحياه سعيده. لما يحصل لخبطه وتلاقي سلوكيات سلبيه او صفات سلبيه في الشريك الثاني، هقول لك معلومه غريبه بقى، معناها ان العيب فيك انت. ليه بقى؟ في اختياري بقى من الاساس. ايوه، معناها ان انت في حاجه بتعملها غلط جذبت لك حد بالمواصفات دي، فهتلاقي حاجه من اتنين، يا اما الصفه اللي انت لقيتها دي صفه انت بتكرهها جدا واكتر صفه انت بتكرهها وزي ما قلنا قبل كده، يا اما انت اصلا ما كنتش حاطط العكس بتاعها من ضمن اختياراتك ومن ضمن الاوبشنز اللي انت عايزها. تمام؟ يمكن احنا كنا عملنا حلقه قبل كده عن اختيار شريك الحياه وازاي احط المواصفات، فانا عايز اقول حاجه مكمله ليها عشان تبقى اريح. اللي بيعمل التدريبات وتمارين الخيال ان انا عايش في حياه زوجيه سعيده ومع شريك حياتي بصوره سعيده، هضيف عليها حته مهمه لما جربتها مع الشباب عملت نتائج رائعه جدا. بتخيل نفسي في قمه الاستمتاع، تخيل نفسي في قمه الراحه النفسيه وساجد سجده شكر لله، يعني كاني بقول يا رب شريك حياتي ده هيوصلني لدي،
من غير ما اعرف بقى ايه المواصفات اللي هتوصلني لدي، ربنا هيسرها لك وهتظهر في حياتك بمنتهى السرعه. انت بتدعي ربنا كده بالنتيجه، يا رب ارزقني شريك حياه يخليني في يوم من الايام من كتر استمتاعي وراحتي وسعادتي ساجد سجده شكر ومستمتع من كتر الراحه النفسيه. الله. نهى. نهى، الو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ممكن اتكلم دكتور؟ اتفضلي. اتفضلي يا نهى. ازي حضرتك؟ الحمد لله، اهلا بيكي. سؤالك؟ لو سمحت انا عايز اقول لحضرتك على حاجه. يعني انا في حد عزيز عليا كان في حياتي وتوفى، هي والدة والدتي وهي اللي مربياني وعشت معاها عمري كله. وهي توفت بقالها حوالي سنة، بس بعد الوفاة يعني أنا حصل لي حالة نفسية وحشة جدا، ويعني حاليا بقيت متشائمة جدا، مش عارفة طبعا أتخلص من الموضوع ده إزاي، بيأثر عليا. رغم إن أنا اتجوزت من فترة قريبة، كنت فاكرة إن لما يحصل تغيير يعني في حياتي. الوفاة يا نهى حصلت إمتى؟ بقالها سنة. من سنة. من سنة. ربنا يرحمها يا رب إن شاء الله. رب إن شاء الله، آمين. طب بصي يا نهى، هو طبعا موضوع الوفاة أنا أعتذر لك هو محتاج وقت طويل، بس هقول لك برضه هدلك على دواء. اعملي سيرش على اليوتيوب على التعامل مع الازمات او ازاي تتعامل مع الازمات. انا متكلم في حلقه من الحلقات عن ازاي بالتفصيل تتعامل مع مشكله الموت. لو فادتك ان شاء الله هتخرجك من الموضوع اللي انت فيه. لو لم تفيدك لازم تقعدي مع حد متخصص، جلسه نص ساعه بالكثير هتخرجي من كل اللي انت فيه بقالك سنه ده ان شاء الله الرحمن باذن الله. باذن الله. معانا دلوقتي سلمى. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. ازيك يا سلمى؟ الحمد لله. ازيك يا قمر؟ الحمد لله. اتفضلي ممكن دكتور اكلم معاكي. دكتور احمد؟ اتفضلي. ازيك يا دكتور احمد؟ الحمد لله، اهلا بيكي. اهلا بحضرتك. انا سؤالي لحضرتك، انا مرتبطه بشاب والحمد لله احنا بنحب بعض جدا وكل حاجه، بس مشكلته ان هو عصبي زياده عن اللزوم، ما بيحبنيش اخرج خالص من البيت الا مثلا لو هو حابب يشوفني. في نفس الوقت كمان هو احيانا بتحصل له حالات اكتئاب، ان هو ما بيحبش يكلم حد خالص. ساعات كتير بيكلمني وكلمات كتير جدا جدا، واوقات اجي اكلمه يقول لي ما تكلمنيش دلوقتي، مش عايزه اتكلم، انا عندي اكتئاب، لما ههدى هبقى انا اكلمك. زائد ان هو انا مش يعني كتير بنتشاكل مع بعض وخلاص بيسيبني، بيبقى شخصيته قويه جدا ويقول لي خلاص انا مش عايزك، ما بحبكيش. لمجرد في التليفون بيبقى عنيف قوي، لما بواجهه بالطبيعه تفاعل ما بتحبنيش وتستغنى عني، بحس انه بيضعف جدا جدا، بيبقى زي البيبي الصغير في ايديا. وبيقول لي ان حالات الاكتئاب اللي عنده بتبقى سبب ان هو منفصل عني. طب انا دلوقتي عايزه افهم ليه بيبقى عنيف قوي في التليفون وليه سلمى نوعيه الارتباط ايه؟ ارتباط من اللي بالي بالك ولا ارتباط رسمي؟ لا هو كان اتقدم لي فعلا، ولكن رجع في كلامه وبيحاول يتقدم لي تاني بس بعد امتحانات. طب انا دلوقتي هنصحك ازاي نصايح تزود الارتباط وانا لسه مش ضامن ان الموضوع هيمشي؟ والله هو كان اتقدم لي، بس برضو بسبب المشاكل اللي بيننا كان فعلا طيب. اتقدم لي رسمي فعلا، وكان المشاكل اللي بيننا بعدته. والفترة الحالية هو بس عنده فترة امتحانات، وان شاء الله بعد الامتحانات هيتقدم تاني. بس انا مشكلتي ان انا بخاف برضو بسبب ان هو ممكن في ثانية بينهي العلاقة، مع انه بيحبني. شفتي بقى، ما ده اللي بتكلم فيه. ان انا مش هقدر اديكي نصايح دلوقتي وانا مش ضامن هو، ما ممكن اديكي نصايح تعلي الموضوع جدا وتبقي انت مرتاحه ومتعلقه اكتر، ويقوم قايل لك انا اسف مش هينفع اتقدم لك. صح؟ بس هو تمام، ولكن اللي انا واثقه منه ان هو فعلا بيحبني، بس مشكلته ما انا عارف. انا على فكره والله العظيم انا ممكن اجيب لك النهارده حد جميل جدا من عمال النظافه في الشارع يكون بيحبك. ايه المشكله؟ تمام، ولكن النظريه بس ان هو خلي بالك ان في بعض الناس يقول لك ايه ده بيحبني، هو انا خلاص عشان بيحبني يبقى هتجوزه؟ ما في معايير لازم اعرفها. ما هو احنا اساسا عامه يعني الحمد لله متفقين في كل حاجه وراسمين فعلا حياتنا صح. طيب انت شايفه ان هو انسان، مش احنا قلنا 3 شروط؟ إيه؟ الشرط الاول مش قلنا 3 شروط الحلقه اللي فاتت وقلتهم النهارده عدتهم؟ الشرط الاول متحقق فيه، شايفه ان اخلاقه وسماته الشخصيه ورقيه في التعامل ده انسان فعلا ممكن تكملي معاه حياتك؟ تمام، حلو جدا. يبقى لسه في شرطين، ما تحاوليش تزودي العلاقه بينك وبينه الا لما الشرطين دول يكملوا، عشان معظم الحالات اللي انا بقابلها في المركز بيبقوا بنفس الطريقه كده. لا يمكن كانوا يتخيلوا ان حبيبي ده ممكن يسيبني، ودايما بتيجي الضربه من اللي انت مش متخيل انه ممكن يسيبك. تمام، فهمت اقصد ايه؟ فانا مش هقدر انصحك نصايح دلوقتي حالا عشان توطدي العلاقه الا لما اكون ضامن الشرطين التانيين، انه جاهز دلوقتي وجاد وبدا يتقدم. الشرط الثالث ان اهلك واهله وافقوا، يبقى ساعتها ممكن تمشي. ولكن هقول لك شويه نصايح ممكن تعمليها. تمام، بس انا ليه كمان سؤال، اللي هو انا عايز اعرف ليه هو قدامي بيبقى ضعيف قوي بالطريقه دي، وما بتظهر عليه حالات الاكتئاب واحنا سايبين بعض بشوفها وانا قدامه، لكن هو بينكرها في التليفون خالص، بيقول لي انا مرتاح من غيرك. طيب بصي اقول لك حاجه.
الانسان اللي بيضعف لما يشوف حبيبه، تزعلي مني لو قلت لك ده مؤشر سلبي؟ سريعا جدا. قطع الخط ده مؤشر سلبي. ليه؟ لان انا ممكن النهارده مثلا انا اكون شايف ان الطرف اللي قدامي ده انا مش هينفع اتجوزه، وفي صفات معينه انا قلقان منها، فقراري العقلاني بيقول لي لا ابعد يا احمد مش هينفع تكمل معاه. ولكن اول ما اشوفه قلبي يقول لي ابعد مين يا عم، لا اقوم واقع تاني وابدا ابقى زي الايه الخاتم في صباعه، او زي الطفل البيبي زي ما انت قلتي كده. فانتبهي، لان الشخص اللي كده معناه ان هو متقلب، ولو القرار العقلي هو اللي غلب هيدوس على مشاعره وهيكمل مع القرار العقلي. ومعظم الناس لو كان عنده بقى شويه كبر او ايجو او غرور هيقول ايه اللي بعمله في نفسي ده، هو انا لما اشوفها بضعف ولما اكون بعيد وابقى قوي هتلاقيه بقى بيحاول يبعد كتير. فعشان كده انا بقول لك انا مش عارف انصحك، لان انا لسه مش مطمن، طالما في شرطين لسه ما كملوش مش هينفع اقول لك تعملي حاجه. ولكن ادعي ربنا وخلي الفتره الجايه حاولي تخليه يتقدم لك عشان الدنيا تمشي اسرع، عشان تبداي تكملي حياتك. ولكن في حته مهمه اعرفيها، ان الشاب، معظم الشباب طبعا او الرجال تحديدا، طبيعي جدا لما يكون مضغوط او عنده حاله من الضيق او الخنقه بيفضل الابتعاد لغايه ما يروق وبعدين بيرجع. دي حاله طبيعيه جدا، فانت ما تتعامليش معاها انها مشكله. طبعا دكتور احمد عماره، استشاري الصحه النفسيه بالطاقه الحيويه، دايما كده الوقت الحلو بيخلص بسرعه. خساره بجد جدا على وجودك النهارده معانا، وان شاء الله كده كلنا نحب بعض حقيقة. عشان نقدر نعبر بمصر لبر الامان باذن الله. يا رب ان شاء الله يا دكتور، وبالحب نشوفك ان شاء الله الاسبوع اللي جاي في موضوع شيق جديد بامر الله. شكرا جدا يا دكتور. جمهور عزيز الشباب، حلقتنا خلصت، يا رب تكون عجبتكم، نشوفكم بكره في حلقه جديده. سلام.